ايه ولا كلاسيكي. شنو هو؟ هم تلبس كلاسيكي؟ ابوي ابو تشاتشو عاد طق البس بنطلون كوبوي. لا الكلاكيسي شلون بالله تلبسه؟ كلاكيسي. ايه حصر والله، حصر البسه حجي. بس شنو حجي؟ بس هو كانت عنده عضلات. الخلفية حجي مال المندي هيك هم ضيقه. والله. بس. ما تعرفون انتم. شو سواك هيك؟ كنت البس كله نايك. على اديداس. والله هو اديداس. زين ابو تعتوع. ابو تعتوع. لا تضل. كانت عندك وحده حبيبي؟ الله. لا اتذكره بالحب، لا يبكي لا يبكي لا يبكي بالحب، لا يبكي لا يبكي، لا اتذكره بالحب. والله هوسه. هوسه جت هلا بيها. انت مرة قلت لي مرتبط بالجامعة. الله. لا اتذكره بالحب، لا اتذكره. سولف لنا والله عليها. اريد ابكي، وين اخلي كاكو؟ ما بيك ماما. فكر فكر. جيبها. لا تبكي. لا تبكي يلا، ليش ذكرته بالحب يا اخي؟ لا تذكره بالحب خرب يا بكر حي. يلا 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 يلا. لا لا لا. سولف لنا ابو شحشو، سولف لنا على الحب، سولف على حبيبته. يا اخي لا تبكي، يلا لا تبكي. يلا يلا اشرب. لك لا تبكي. ما وجهه من يبكي والله ابكي. سولف سولف، اي كمل سولف. ايش اخذت لها هديه؟ ايش وديت لها؟ تعرفون شنو؟ ها؟ هوسه. شنو من هوسه؟ اسمها هوسه. الله هوسه، بس يقول لك كانت تتخبل هي. هم تلبس كلاسيكي؟ كله. سولف لنا على ملامحها. سمينه. ايه. ما تاكل الا فلافل. تحب الفلافل هي؟ تحب الفلافل؟ شايف اذا تحط عنبة. الله اكبر. هو تعرف عليها بلفه فلافل. وكلنا ريز وكلنا وعنبه وكلنا هذا سبرسكري ما يسمونه. crispy. وشحشو كم الهدايا بيناتكم هاي ذاك الوقت؟ شنو الهدايا؟ حجي ماكو هدايا. ها. داري ودارك. الله يعني شو؟ يعني شنو دار؟ ما عندنا هذا الشيء بس. ها. فنك شنو؟ شنو؟ هذا ابو الدين تقلاك الالوان. يعني ابو شحشوع ده صدق صدق. انت تحبها لو ما تحبها؟ هوسه. هوسه اسمها؟